Les nombres relatifs هو الدرس ديالنا اليوم، الدرس ديال la première année. وبالنسبة لهذا الدرس عاد غادي تشوفوا pour la première fois في la première année ديال ال collège. Donc قبل ما ندوزو للدرس غادي نرجعو شوية لشنو كنا كنعرفو قبل، شنو كنا كنعرفو في ال préscolaire، شنو كنا كنعرفو في ال primaire. Donc فاش يلاه بدينا les mathématiques في ال préscolaire قبل ما ندخلو للابتدائي، يعني فاش كنا في الروض، شنو قرينا، شنو هما الاعداد اللي كنا كنعرفو؟ Les nombres اللي كنا كنعرفو هما 0، كان كيبدا عندنا الحساب من 0، 1، 2، 3، 4، 5 et cetera. بدينا الحساب حتى ل10 في الاول، من 0 ل10. Après شفنا من 10 ل20، شفنا من 20 ل30، حتى ولينا من 0 ل100. هاد les nombres هادو كيتسماو les nombres entiers. شنو المعنى ديال هاد entiers؟ هادي هي صحيحه، اعداد صحيحه، معناتها بدون فاصلة. قبل ما ندخلوا للأعداد العشرية اللي فيهم الفاصلة، les entiers هما الأعداد الصحيحة. Ensuite فاش طلعنا للابتدائي ولينا كنعرفوا الاعداد اللي فيهم الفاصله، قرينا العمليات على الاعداد الصحيحه، الجمع والطرح والضرب والقسمه. طلعنا قلنا الابتدائي واحد الوقيته ولينا كنعرفوا الاعداد العشريه. شنو هما الاعداد العشريه؟ مثلا فاش كنقول لك 1.5، donc هذا كنسميه un nombre، هذا décimal. Décimal عدد عشري. علاش؟ حيت فيه la virgule، فيه فاصله، c'est 1.5. هاد 1.5، 1، هاد la partie هادي كنسميها partie entière، يعني الجزء الصحيح، وهذا هو الجزء العشري اللي كيبدا فيه الاعشار. ولا درت صفر هنايا، 1.50 هذا جزء 100، 1.500 هذا جزء 1000. وهذا العدد هذا كيتسمى عدد عشري حيتاش فيه الفاصله. Donc دابا les entiers هما الاعداد الصحيحه، و les nombres décimaux، décimaux الجمع ديال décimal، les nombres décimaux هما الاعداد العشريه. هاد الاعداد هادو كيفاش كندير نقارنهم مع الصفر؟ كنقول بان le zéro هو اصغر هاد الاعداد. فيما كتبغي تبدا الحساب كتبدا من 0. عندك 0 وعندك 5 par exemple، كتقول لي 5 كبر من 0، حيت حنا تعلمنا نبداو الحساب من 0، 0، 1، 2، 3، 4، 5. فاش ولاو الاعداد العشريه عندي 0، مثلا 1، 1.5، 0 صغر من 1، 1 صغر من 1.5، صغر من 100 et cetera. Donc 0 هو اصغر الاعداد، يعني الاعداد اللي كنتي كتعرف نتايا لحد الان شنو هما؟ هما الاعداد الاكبر من الصفر، واصفر 0 pardon هو اصغر هاد الاعداد هادو. من كنقول لك مثلا في العملية ديال الطرح، كنقول لك 10 غادي نقص منها 5، غتقول لي استاذ 10 كبر من 5، 10 ناقص 5 كتعطيني 5، متفقين؟ Donc 10 لا نقصت منها 5 كتعطيني 5. كندير عملية ديال الطرح ديالي بطريقة عاديه. ولكن فاش كنقول لك 5 ناقص 10، شنو كتقول لي؟ استاذه 5 راها صغر من 10، donc ما يمكنش نحيد 10 من le nombre 5. 10 ما نقدرش نحيدها من 5، لا يمكن، يعني كتكمل ليا الجواب بلا يمكن. هادشي حتى لحد الان. دابا هاد العملية 5 ناقص 10 غادي تولي ممكنه، غنولي نعرف نحسب شنو هي 5 ناقص 10، ونعرف ندير العملية ديال الطرح ما بين عدد صغير نقص منه عدد كبير، يعني غادي نتعرف على واحد المجموعة واحدة اخرى ديال الاعداد، مجموعة اكبر من هادوك الاعداد اللي كنت كنعرف شحال هادي.